Donc question 1 résoudre dans R l'équation x carré plus x moins 6. Donc اول حاجه غنديرها هما لي كويفيسيون ديال عندي a égal b égal c égal غنديرو دلتا عادي كوم دابيتود. دونك هنا 1 هنا 1 هنا موان 6 صافي. يلا دلتا شحال؟ دونك شنو هي بي هي 1 او كاري صافي. اللي بغى لي فورمي راح تكتبتهم في التمارين اللي قبل بلا ما نبقى نعاودهم. دونك هنايا 1 او كاري موان 4 فوا 1 فوا موان 6. دونك ريزولتا هي 25 supérieur à 0. Donc l'équation admet deux solutions. السوليسيون الاولاني x1 وهنا يردوا البال الفاريابل حيت الفاريابل هو x ماجيسكول، يعني دائما نخدم ب x ماجيسكول اللي عطاوني نمشي على حساب الفاريابل. دونك x1 ماجيسكول ايكال وغندير لي سوليسيون موان بي دونك هي موان 1 موان راسين دو دلتا دونك موان راسين دو 25 لو تو ديفيزي بار 2 فوا 1 هي 2 x2 هي نفسها ولو سين الوسط غيتبدل هي موان 1 بلس راسين دو 25 سور 2. دونك الاولانيه موان 3 والثانيه غتكون عندي الثانيه هي 2. دونك عندي ليكواسيون ادمي دو سوليسيون اللي هما هادو اس هما موان 3 اي 2. متفقين؟ ندوز دابا لا كيسيون 2. اون باس ماتنون لا كيسيون 2. قال لك ديدوير لي سوليسيون دو ليكواسيون، يعني ما كيقول لي ديدوير يعني غادي نخدم بلا كيسيون اللي قبل، يعني غنعرف راسي غنخدم به. دونك اول حاجه شنو عاطيني؟ ليكواسيون هي ln دو اكس au carré plus ln de x égale 6. شنو غندير؟ هذيك 6 غنحولها للطرف الاخر، واش غتولي عندي هي ln au carré de x plus ln de x moins égale 0. ولكن قبل خصني ندير اون بوز، ندير اون بوز حيت عندي ln. ندير اون بوز غرونت اكس ايكال شحال؟ ln دو اكس، يعني ليكواسيون هادي غنسميها او. ها هي ليكواسيون او دوفيان غتولي عندي هي اكس او كاري بلس اكس موان 6 ايكال صافي. اي دابخي بحال اللي هي نفسها دابخي لا كيسيون ا حيت عندنا تما لا كيسيون ا on a x égale moins 3 et x égale x égale 2. دونك x غنعوضها باش بالالين، لاش تولي عندي تولي عندي ln de x égale moins 3 و ln de x est égal à 2. يلا نديرو السوليسيون ديالنا حنايا. دونك يعني x égale اكسبونونسيال ديال موان 3 هنا حيت عندنا سمحوا لي هنايا الوسط شناهي باردون. دونك هنا تكون عندي x égale e au carré. هنا تكون عندي او. صافي متفقين؟ لقيت لي سوليسيون ديالي. دونك شنو غندير دابا؟ كاين في السوليسيون غنكتب اس غندير او بويسونس موان 3 وغندير او او كاري. وكيف ما قلنا هذيك او بويسونس موان 3 راه هي شناهي؟ هي 1 على او بويسونس. دونك يعني جيت ندير اس عاوتاني بهذيك اللي بالخضر غتكون عندي اس هي 1 سور او بويسونس 3 او او كاري. صافي متفقين؟ دابا ندوزو لينيكواسيون. شنو قال ليا؟ résoudre dans R لينيكواسيون سويفون. دونك هنايا هاد لينيكواسيون ديالي ردوا البال. اول حاجه غنديرها شناهي؟ هي الدومين دو ديفينيسيون. شنو هو؟ راه هو 0 بلس لانفيني. صافي تفهمنا؟ راه حتى في ليكزارسيس اللي قبل الدومين ديفينيسيون ديالي هو 0 بلس لانفيني. دونك فين ما تكون عندكم ln دو اكس راه 0 بلس لانفيني. دونك انا بوغ ريزودر هاد لينيكواسيون شنو غندير؟
خاصني نردها سو فورم ديكواسيون. يعني اش غنقول؟ ln او كاري دو اكس بلس ln دو اكس ايكال زيرو، ياك؟ هاد ليكواسيون موان 6 ايكال زيرو، وهاد ليكواسيون راه ديجا انا درت لها السوليسيون ديالها في لا كيسيون اللي قبل. d'après la question B, on a x égale exponentielle moins 3 ولا العكس ولا نديرو الأخرى ديال 1 x égale 1 sur e puissance 3 وعندنا السوليسيون الثاني شنو هو x égale exponentielle 2 هو e au carré. دونك هادي بويسكو هادي انيكواسيون شنو قلنا؟ الا كانت انيكواسيون شنو كندير؟ كندير طابلو. طابلو كنكتب هنايا اكس، هنايا غنكتب لينيكواسيون اللي عندي هي الين او كاري دو اكس موان الين دو اكس ولا بليس الين دو اكس موان 6. الدومين دو ديفينيسيون قلنا شنو هو؟ 0 بلس لانفيني دو باغ. صافي غنحدد دابا لي سوليسيون ديالي لي سين ديالي. وهنا غنكتب لي سوليسيون ديالي بجوج. اصغر واحد شكون هو 1 سور او بويسونس 3 تابعه او او كاري. وندوز لي سين دابا كاين السين اللي عندي على اليمين دائما هو بوزيتيف حيت هو ديما عندي بوزيتيف، دونك غتكون عندي هنايا موان وهنا غتكون عندي بلس. لينيكواسيون شنو عاطيني في لينيكواسيون؟ عاطيني الين او كاري دو اكس بلس الين دو اكس موان 6 عاطيني لو سامبول سيبيريور زيرو. واش قلنا؟ الا كانت سيبيريور شنو كناخد دائما لو سين بوزيتيف، يعني هو هذا. متفقين؟ دونك غادي نرجع دابا للسطر. هاد بوزيتيف الاولى اليمين كتبدا من زيرو حتى لاش؟ حتى 1 سور 1 بويسونس 3، والثانيه هي يعني غندير اس ايكال دونك زيرو ولي زانترفال كاملين اوفير. علاش؟ حيت عندي عندي ستريكتومون في الرمز. دونك تكون عندي زيرو جيسكا 1 او بويسونس 3 اونيون مناش عاوتاني من او او كاري جيسكا بلس لانفيني. متفقين؟ دونك هذا اكزرسيس فيه 3 اسئله مرتبطين، فيه لينيكواسيون ليكواسيون سميتهم مرتبطين مع بعضياتهم.